السلام عليكم مشاهدينا الكرام، بخير لاباس مزيان، احوال طيبه، كلشي بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. المهم بغيت نشارك معكم هذا الغديوه كسكس مغربي هنا في اسبانيا ان شاء الله يا ربي. كسكس مغربي كما قالوا بسبع خضاري، فيه القرعة الحمراء، القرعة الخضراء، فيه الحمص، فيه الزبيب طيب بالبصله مع القرفه، فيه اللحم. كسكسو مغربي تقليدي كيوجدوه المغاربة هنايا يوم الجمعة عيد المؤمنين، وفي ايام مناسبة العيد الصغير العيد الكبير. المهم المغاربة تبارك الله حاليا ديما كيوجدوا الكسكسو. ها هو كسكس مغربي، دعمونا، بارطاجيونا، ديرونا like، ديرونا j'aime. شكرا وبالصحه والراحة، وسمحوا لنا ما.